السلام عليكم، مرحبا بكم في لاشين ديالي فاطمه الزهراء. كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. سمحوا لي على هذه الغيبه. جيت اليوم ان شاء الله. اول حاجه غادي نديرها هي انني غادي نشكركم على 100 ابوني اللي وصلنا في لاشين ديالنا، بالجهد ديالكم وبالمتابعه ديالكم. كنتمنى انكم تعاونوا معايا باش نوصلوا لاشين ديالنا ل 200 و 300 بوركوا با علاش المليون. وبالمجهودات ديالي وديالكم كذلك غادي نوصلوا للقناه ديالنا واحد المستوى ديال المتتبعين. اليوم ان شاء الله جيت باش نقدم لكم واحد الكلاس اللي غادي نخرجوا منه بزاف ديال النكهات. غادي نبداو ان شاء الله على بركه الله. المقادير عندنا هنا 250 غرام ديال بودر شونتيي او ربعه ديال بودر شونتيي. عندنا كذلك 250 غرام ديال الكريم ليكيد او الكريمه السائله. عندنا كذلك نص كاس ديال سنيده. هنايا بالنسبه للنكهات انا ان شاء الله اليوم غادي ندير نكهه ديال الفاني. عندي هنايا خنيشه فاني وعندي فلان فاني. كذلك عندي لاغوم فاني. ها هي بالنسبه لي ما كيتحصلش عليها، يمكن له انه ياخذ دانون فاني يغومبلاسي بها. عندنا كذلك النكهه ديال الحامض. عندنا واحد حامضه غادي نستعملوا القشور ديالها. عندنا لاغوم ديالها كذلك لاغوم ديال الحامض. عندنا غادي نديرو نكهه ديال الشوكولا. عندي بودر شوكولا هنايا او بودر كاكاو باردون. عندي هنا الشوكولات كذلك ها هو. غادي نستعمل كذلك بودر اللي هي غادي تعطينا النكهه ديال الفريز. وعندنا بودر موف غادي تعطينا لا كولور موف ان شاء الله. اليوم غادي تشوفوا معنا هاد المراحل كلهم ان شاء الله. دابا غادي ندوزو للطريقه ديال التطبيق. سمحوا لي ما نبعتكمش انه في لاغوسيت ديالنا خص يكون عندنا كاس ديال الحليب يكون بارد. انا كنت دايره في الفريغو وهو تقريبا بحال تقريبا بدا كيتجمد. ها نتوما كنديروا هذاك الكاس الحليب في هذا الكيف ديالنا او في الخلاط الكهربائي ديالنا. كنزيدوا عليه ديك 250 غرام ديال بودر شونتيي او ربعه ديال بودر شونتيي. ها هي بسم الله. كنزيدوا عليه سنيده لان هذا البودغ ماشي محلات يعني ما فيهاش سنيده، داكشي علاش كنزيدوا القياس ديالنا. غادي نزيدوا فانيليا ومن بعد نخليوها تشي طموطه مزيان ونتلاقاو بعد قليل. هاهي الكريمه ديالنا من بعد ما طلعت هانتوما كما كتشوفوا كتكون كونسونطري مركزه. الان غادي نضربوا 250 غرام ديال لا كريم ليكيد او الربعه ديال لا كريم ليكيد حتى هي. ها هي ونتلاقاو ان شاء الله. ها هي لا كريم ديالنا من بعد ما طلعت. الان غادي نميلونجيو لا كريم الاولى مع الثانيه. هانتوما باش كنحصلوا على واحد الكميه اللي غادي نفرقوها من بعد على 5 ديال النكهات اللي عندنا اليوم. هانتوما هي من التحت للفوق من التحت للفوق. ثلاثه الجنس لينا الكريمه الاولى مع الثانيه. هانتوما من بعد كنهزوا واحد الكميه كنحطوها في هذا البول. هانتوما هي كاول وحده ياك. غادي نزيدو عليها هذاك الفلان اللي عندنا ديال الفاني باش يعطينا نكهه. هو من بعد نزيدو ديك لاغوم فاني اللي قلت لكم. اللي ما عندوش يقدر يستعمل دانون فاني. بعد كنزيدو معلقه ديال لاغوم فاني كما قلت لكم. بالنسبه للناس اللي ما عندهمش يمكن لهم يستعملوا دانون فاني، ما كاين حتى شي اشكال. كتكون لا ميم زعما غو. ها نتوما كناخذوا كنحركوا نتوما هكا حتى كنحصلوا على كلاص فاني جميل مذاق سهل في طريقه التحضير. هانتوما كما شفتوا معايا. اسمحوا لي غادي نحيد هذه وسطاتني غنخدم غير معلقه. ثم باش
جيت جلسنا هذاك الفلون فاني مع زيت المعلقه اللي درنا ديال لاغوم كذلك. كيبان لكم الجنس صافي كتحطوه في الثلاجه حتى نصاوبوا ليه الزواق ديالو ان شاء الله اللي غادي تشوفوا معنا اثناء التصوير ديال الفيديو اليوم. هذا ها هو ساليناه ديال الفاني، ها هو ان شاء الله. دابا غادي ندوزو لمذاق اخر. غادي ندوزو ان شاء الله دابا اللوغو ديال الحامض. ها هما قشور حامضه كنضيفوهم على هذاك لاباز ديالنا. كنزيدو قطرات من هذا باش كيكون عندنا واحد اللوغو عاطي في الكلاص ديالنا. كنخلطو كذلك هانتوما بهذه الطريقه. نتوما تبعوا معنا غير مراحل ان شاء الله غادي نحصلوا على طريقه رائعه. نتوما ها هو ديال الحامض كذلك جاهز. غادي ندوزو الان النكهه الثالثه. انا ما هي كنهزو كنقطر يعني ما كنعبرش، كندير غير عيني ميزاني. اللي بغى يعبر عنده الميزان يمكن له يعبر. هذا غادي نديرو ان شاء الله شوكولا. غادي نجيب الصفايه ديالي هانتوما، غادي ندير واحد شويه هكا. ياس من بعد كيكون ديجا عندي الشوكولات ذوبتو. ها هو غادي نزيدو عليه باش يعطيني النكهه ديال الشوكولات. نخلط باش نحصل على كلاص شوكولا. نتوما كنتمنى انكم تبعوا غير الطريقه، راه سهل جدا كيجي بنين. شي حاجه اللي بسيطه نقدروا نوجدوها لوليداتنا نوجدوها لينا حنا هاد الصيف. نزيد شويه ديال الشوكولات، شويه ديال البودر، هانتوما حتى كنحصلوا على النتيجه اللي بغينا. نتلاقاو ان شاء الله باش نكملوا النكهات الاخرين. هما الكلاص ديالنا كيف ما قلت لكم. هذه الكميه خرجت لي 4 ديال لي سورت. عندي هنا سورت ديال فاني، عندي سورت ديال سيترون او حامض، عندي سورت ديال الفريز، وعندي سورت ديال الشوكولا. اليوم ان شاء الله غادي نوريكم واحد لاصوص اللي هي لاصوص كراميل اللي كتماشى مع الفاني. كذلك غادي نعاود معكم لاصوص الشوكولا اللي ديجا وريتها لكم، غادي نعاود نقدموها ان شاء الله في هذا الفيديو اللي كتماشى مع الشوكولا. بالنسبه للفريز ممكن لكم تزوقوه غير بالفريز، ولا انا عندي حب الملوك غادي نزوق به. سيترون كذلك غادي نزوق غير بالنعناع، وهكا غادي نحصلوا على واحد النتيجه نهائيه ان شاء الله. بقاو معنا حتى لافان ديال الفيديو غادي تشوفوا الحصيله ديال لي كلاص ديالنا ديال اليوم. دابا غادي نقدم لكم الطريقه ديال لاصوص كراميل كيفاش كتصاوب. عندنا 100 غرام ديال سنيده، هانتوما كنديروها في كاسرونه. غادي نوريكم الطريقه والمقادير او ميم طون. 100 غرام ها هي، باردون فت 100 غرام غادي نهز هكا. عندي 111 هنا، انا بغيت غير 100. ها
هي 100. الان غادي نردو على عافيه مهيله حتى تكراميليزا، من بعد نعبرو 100 غرام ديال لا كريم ليكيد او لا كريم فريش، ونتلاقاو ان شاء الله. غادي نعبرو كذلك واحد 100 غرام ديال لا كريم ليكيد، اي كريم ليكيد كتفضلوا، راه ايترو كيدير تقريبا واحد 600 ريال او 30 درهم، زعما ماشي شي حاجه غاليه. هانتوما نص المية تاني ونحبس نفوت تاني، فوالا ها هي 100. ماشي مشكل، عندي 104 ماشي مشكل. غادي نخليو هذيك سنيده حتى دير لينا، حتى تكراميليزا لينا. هانتوما هيا رطيناها فوق العافيه مهيله، ملي تبدا كتكراميليزا مزيان عاد نزيدو عليها لا كريم فريش. كاع هادشي غادي نوري لكم ان شاء الله. اذا هذا هو الكراميل ديالنا، كنحصلوا عليه هكا. هانتوما كيتماشى مع الشوكولا، كيتماشى مع الفاني، كيتماشى مع بزاف ديال لي سورت دو كلاص، يمكن لكم تستعملوه مع اي حاجه. كذلك كنغطيو به لي غاتو ديالنا. في هذا الاثناء هادي كنغطيو لي كلاص ديالنا بربعه وكندخلوهم للفريغو مده ليله كامله، ومن بعد كنقدموهم. انا درتهم ليله كامله ان شاء الله، غادي نقدمهم لكم. بالنسبه للناس اللي كيديروهم كيخدموا الصباح، يقدر الليل يتناولوا الكلاص ديالهم. ان شاء الله غادي ندوزو لصوص الشوكولا باش نكملوا الفيديو ديالنا. بالنسبه لصوص الشوكولا كما قلت لكم راه فايت درتها معكم، غادي غير نعاود نذكركم بها. فيها 10 ديال البياسات ديال الشوكولات، فيها 5 ديال المعالق ديال الكاكاو، فيها 5 ديال المعالق ديال النيدو كبار بيان سور، وفيها كاس لاروب ديال الماء. هانتوما كلهم كنديروهم في كاسرونه. هانتوما كنخليوهم كيذوبوا وكيتجانسوا حتى كيبداو كيخرجوا منهم دوك الدويورات الصغار. من بعد كنطفيو ونتلاقاو بعد قليل. ها هما لي كلاص ديالنا من بعد ما كنخرجوهم من الفريغو او كونجيلاتور. بالنسبه هذا تاع الفريز زوقتونا بحب الملوك، بالنسبه ديال السيترون زوقتو غير بشويه ديال النعناع. بالنسبه للشوكولا هو اللي صوبنا ليه لاصوص الشوكولا، ها هي كما كتشوفوا. بالنسبه للفاني هو اللي صوبنا ليه لاصوص كراميل، ها هي درنا في هذه القرعه هذه. الان غادي ان شاء الله نباشروا انا نوريكم كيفاش نعمر غير واحد سليفه او سليفه تاع لي كلاص اللي عندكم. انا غادي نوريكم واحد ليكزامبل. بسم الله. كيجي رائع، جربوه كيجي زوين. نتوما نسوسوريزا نيت من هنا نحطوها هكا على هذا الشكل. نعاودو نحطو حدانا شي زلافه ولا شي حاجه فيها الماء السخون باش نحيدو داك الكلاص الغوز او كلاص الفريز. هانتوما دابا ناخدو ديال الشوكولات نوضعوه بهذه الطريقه. انا ما عنديش كبيره كلاص كبيره للاسف، لقيت غير هاد الصغيره هادي. المهم هي النتيجه المهم هو المذاق. نتوما هذا كنزيدو عليه ديك لاصوص هكا بهذه الطريقه هادي. كنزيدو عليه شويه ديال لي بيبي دو الشوكولا. الديكور كيبقى على حساب كيف بغيتو نتوما. نعاودو ناخدو تاع الفاني، ها هو هكا، هو اللي كنزيدو عليه لاصوص كراميل. هذا سمحوا لي. نتوما كيف ما كتشوفوا لاصوص كراميل ديالنا اللي صاوبنا. كنزيدو على شويه ديال اللوز فيلي. كناخدو كذلك نكهه ديال السيترون او نكهه الحامض على هذه الطريقه هذه. هانتوما كنديرو فيها شويه ديال لي باييت وكنحصلوا على هذا الديكور هذا كيف ما شفتوا. هذا هو الكلاص ديالنا النهائي. كنتمنى منكم انكم تجربوه، والى فيديو قادم ان شاء الله.